ابى اتزوج. حاضرين. بس اول شروطي ابى بنيه ما تحب المحلات. ابى اتزوج. ابى اتزوج بس اول شروطي ابى بنيه ما تحب المحلات. اصعب تفاصيل العلاقات انثى تشوف لف السوق احلى العلاقات. وما يتعبك بعد الدوام في اجازه؟ اجازه لكن كل ابوها دوامات. وما يتعبك نفسيا ودوم يحبط؟ كل حاجه لها محل. للبنت حاجات، محل الكبوس واشياء اخرى، ومحل الشيله، ومحل العبايات، ومحل قلوب وشغاب وخواتم، ومحل الريحه، ومحل ساعات، ومحل يبيع ثياب بس ثوب رسمي، ومحل يبيع ثياب بس ثوب عيلات، ومحل ثياب الطبخ والمكانس، ومحل ثياب المنام الخفيفات، ومحل فيه قياس اقصر شويه، ومحل فيه قياس اكسات لارجات، ومحل للحنه وصبغه الاظافر، ومحل المكياج، ومحل عدسات، محل الشباص واشياء اخرى، ومحل الشيله، ومحل العبايات، ومحل قلوب وشغاب وخواتم، ومحل الريحه، ومحل ساعات، ومحل بيع ثياب بس ثوب رسمي، ومحل بيع ثياب بس ثوب عيلات، ومحل ثياب الطبخ والمكانس، ومحل ثياب المنام الخفيفات، ومحل فيه قياس اقصر شويه، ومحل فيه قياس اكسات لارجات. وما يتعبك دايم ويضيق شعورك كل حاجه في الاغراض الا النقابات. واذا مغيب بنت شوف، شوف اي مرايه. بعض النساء تعيش وسط المرايات. البنت مصدر للسعاده، كذلك البنت مصدر فقر جيب المعاشات. ابا بنيه ما تحب هالسوالف، يا اخي بتفلسني بهذه الموديلات. ابيها حضريه لبس بهداوه وبدويه تسمع بالايميلات والشات. ابي شعرها لركبتها واطول، ابي احسه في جميع المساحات، وبيها اقصر مني شوي احسن، ما حلوه هي اطول وانا بالشنبات، وبيها امتن مني شوي لكن متينه زينه، ما احب التريلات، وبي وجهها بين ابيض ووردي، وبيها امتن مني شوي لكن متينه زينه، ما احب التريلات، وبي وجهها بين ابيض ووردي وشامه هنا صغيره ما بين المسامات، وبي عنقها عرض خمسة صبوعي ومن الاذن لين الكتف شبر وشويات، وبيها لا طال الزمان وقهرني تغرف من عيوني الدموع الوفيات. وهم حاجة في طهرها أبيها إنها عفيفة من البنات العفيفات، وهم حاجة في عرقها أبيها إنها أصيلة من البنات الأصيلات، وهم حاجة إنها من بلادي دمها عماني وهي عمانية الذات. يا أخي العمانيات عز وكرامة وستر وجمال ودين وأصل وحشيمات. وهم حاجة من يديها أبيها تطبخ وتعرف للمرق والقيمات. إيه أهم حاجة من يديها أبيها تطبخ وتعرف للمرق والقيمات. وهم حاجة، أهم حاجة أبيها إنها بنية ما تحب المحلات، إنها بنية ما تحب المحلات.